محمود ذا وشه؟ هذا القربو. حبك انا بغيت ازلق فيها اول. ها هذا خابره قبل 25 سنه. 25 سنه؟ ذكروني اهل المقاطع ذي. ايوه. ما شاء الله تبارك الله. دوره جاي من الرياض. ما شاء الله تبارك الله. جايين على حسابه. ما شاء الله. اغرف ابو عبد الله. ما شاء الله. اشرب. لا والله عندي. اشرب اشرب اشرب. ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله على بركة الله. هوي. الحمد لله. هذه قاعدة. وسيع الحمد لله. اشرب يا ابو وحي. هات خلنا. اشرب اشرب. الحمد لله. ما جانا جركان عندي. لا ما نبي جرك. ممنوع جرك. لا اشراب مروح. حط عليه. لا ما حط عليه حصاه انا اقول. لا ما نحط عليه. خلي ما اصبر